الوقت اللي رانا فيه نعيش وحدي، نريح وحدي، نمشي وحدي، نهدر وحدي، نضحك وحدي، نبكي وحدي، نزعف وحدي، نفرح وحدي، وكي نحب نشكي نشكي لروحي، ونساند روحي، ونكاكي روحي، ونونس روحي. المهم نكون جابد روحي. وين تشوفوني اهدروا فيا كيما تحبوا، قولوا مهبول، قولوا مقروص، قولوا موسوس. هذه هي c'est vrai. واعر الانسان يكون وحده، بصح والله لا يربح راحة بالو. وخطرات نحبو نكونوا وحدنا، ماشي تكبر منا ولا لا، parce que كرهنا، ملينا، عيينا من الناس اللي حسبناهم حبابنا وقراب لينا، وهما في الصح عدياننا. هذه هي. سلام.